ودابا جينا للنواحي ديال وزان، منطقة ما بعيداش بزاف، واحد 5 ديال الدقائق على ال centre ديال المدينة. تتجيو لبحيره بودروه. اول حاجة من تدخل تتلقاو هذا ال parking، هذا parking فين تحط الطوموبيله ديالك ومن بعد تكمل على رجليك. مرحبا بكم في بحيره بودروه. هاد البحيرة الاخوان متنفس للناس ديال وزان، يجيو هنا بالعشيه كاسكروط، يجيو الوليدات يلعبوا. بحيرة رائعة، زائد ان فيها بزاف ديال الطيور المهاجرين اللي تجي لهنا. صراحة البحيرة نقية، الزبل ما كاينش، الماء تيبان نقي ما موسخش. حدا راسك تحط رجليك هنايا مع الطين فوف. donc بحيرة زوينة الصراحة، والله الا بحيرة زوينة. غير تنتمناو يديروا فيهم دوك les pédales، يديروا فيهم هنايا باطويات صغار، بنادم فين يبقى يتسارى. هذا ما كان. السوسه في البحيرة. ولكن c'est une famille. هادي c'est une famille. Famille ديال البط. وقال جاهم البرد كيسوسوا راسهم. تنتمنى الحلقة اليوم تكون عجباتكم من بحيره بودروه.